يا الله يا ماما، خير ياسمين شبك؟ شو شبني؟ مليت، صار لي من الصبح وانا اطلع في وشك تطلعي في وشي، شو اعمل؟ مالي ارقصي شوي لاشوف رقصك. ماما انا رقص ما رقص، الدنيا شوب نار. يلا ارقصي لاشوف رقصك. اطلعي ماما شوفي رقصتي حلوة؟ والله يا بنتي عليكي هزة مثل الوزة، بس مشكلتك بتشبهي العنزة. هلا انا يا ماما صرت بشبه العنزة؟ الله يسامحك بس. ايه بتشبهي العنزة. انت لو تشوفي الشباب كيف بتطلعوا فيني بالشارع. شلون بتطلعوا فيك الشباب؟ هيك بتطلعوا فيني، بيقولوا لي يقبرني امك على هالجمال. هيك بيقولوا لك يا بنت الكلاب وانت سكتي لهم؟ طبعا بدي اسكت لهم، كمان بدي اسكت لهم، شو بدي احكي معهم؟ خلي يقولوا لي يشبعوا. والله انت مالة ولا مالك مالة؟ ايه ماما كثير مالة وبالشوب ما بزبط الرقص. خلص روحي خدي من جيبتي 100 ورقة واشتري لك كم شغلة فيها. عن جد ماما؟ ايه عن جد، وفرقيني بريحة طيبة، بدي احكي مع خالتي.